باتوا على برا، ما كاين لا باش غتواصل معاهم لا حتى شي حاجه. كتبان لهم واحد السيدة مديره فولاخ، كيعيطوا في الزنقه: مسلم مسلم. كاين واحد le concept ديال pick-up. ال pick-up هو انني كنشوف واحد الناس اللي كيستقبلوني تما ويديوني من ال airport ال university ويدوزوا معايا هذاك ال procedures كاملين. القصوحيه الراس ديالهم، هذوك students اختاروا انهم يمشيو لراسهم وقال لك حنا كنعرفوا Google Map وشوية ديال ال English وراه غادي نوصل تما. ملي وصلوا تما، خرجوا من المطار، هما ما عندهمش carte SIM، هما معروف ديدي. خداو ديدي، مشاو la gare ديال ال train. اللي ما عارفينش هو انه les Chinois كيريزيرفيو d'avance، وحتى مثلا غير في المترو كاينين بزاف الاختلافات. نقطع واش نمشي واقف، واش نمشي جالس. لا خديت ال train، ممكن ال train اللي كيوصل 30 ساعه، 32 ساعه. كاين عندهم des TGV، راك عارفه les TGV ديال la Chine، السرعة ديالهم كي دايره، ومع ذلك كيضرب 7 ساعات، 8 ساعات. هذا راه un TGV. حتى الغد لي الصباح عاد قطعوا. ملي قطعوا ما خداوش un TGV، خداو train normal، تقريبا شي 26 ساعة ديال الطريق. يا تماره. تقريبا واحد 48 ساعه. هذوك الدراري ما عليهم حتى شي اخبار، لدرجة انهم قالوا لي ال first reaction اللي داروا une fois خرجوا من ال train، بكثرة العيال اللي فيهم، كتبان لهم واحد السيدة مديره فولاخ، كيعيطوا في الزنقه: مسلم مسلم.